دونك كنا هضرنا على الفورم، هضرنا على السبيس كونتينر ديك المرة لبقيتو عاقلين، وديجا في لي فيديو القدام كنا هضرنا على الفورمولا ديال سبيس كونتينر، قلنا ملي تنكليكيو على الكليون تيعطينا الفورم كليون هنا البرودوي كوموند. دابا اللي غنحاولو نخدمو دابا في هاد التي بي هذا ولا في هاد الفيديو هو غنحاولو نشوفو لا فورم ديال اوثنتيفيكاسيون، يعني او ديبار يعطي اللوغين يعطي مود باس ويبريك على البوطون واخا. دونك اول حاجه غيدير ملي يدخل اللوغين المود باس ديالو كاين جوج حوايج، وبالاحرى ثلاثه الحوايج. كاين غير فيريفي واش اللوغين مود باس صحاح، الا كانوا صحاح كاين جوج الكا، واش راه ادمينستراتور ولا ماشي ادمينستراتور واخا، او لا راه اللوغين مود باس خاطئين يافيشي ليا ميساج ديرور. متفقين؟ دونك حنا هادشي اللي غنديرو الفورم ديالنا ديال الاوثنتيفيكاسيون، غندخلو فيها اللوغين مود باس والبوطون. الا كان اللوغين مود باس صحاح وكانوا ديال الادمين يخرج ليا بهاد الكولور، يخرج ليا زعما هاد اس سي سي تخرج ليا بهاد الكولور، هنا الصفر وهنا الكحل. الا كان ماشي ادمين يبدلوا الكولور، نديرو هنا شي كولور هنا شي كولور باش يبانوا لي انترفاس مختلفين واخا. دونك اول حاجه ندير هي غنكريي فورم جديده. دونك باش نكري فورم جديده نجيو فين هي نيو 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 اد ويندوز فورم. دونك راه المانيبيولاسيون الخدمه ديالها ساهله، راه بحال ديك المره اللي شنا، راه غير يلسيفي نعرف شنو خاصني نكتب وبالضبط نكون كونسونطري على شنو باغي، وتبقى راه تيجي ساهل. دونك انا ديجا عندي الباز دوني ديجا كاينه، الباز دوني هي اللي خدمنا عليها اخر مره. دونك عندي الباز دوني ديجا كاينه، سميتها نوريكم فين كاينه. هاد هو الشومان ديال فين هو الشومان اللي عندي، ها هو الدوسيي سميتو في اس. حنا خدامين في هاد البروجي هذا دو. دونك ها لابليكاسيون ها الباز دوني ها هي عندي هنا، هاي عندي له بوان اساسي واخا. دونك هادي هي لا باز دوني، فيها واحد لاطاب اللي سميتها فيها لاطاب سميتها اوثنتيفيكاسيون اللي فيها اللوغين ومود باس، وفيها واحد لو شون اللي فيه واش ادمين واش وي او لا نو. الا كان ادمين يكون وي، الا ما كانش ادمين يكون نو واخا. مزيان. دونك نجيو نسميو الفورم ديالنا اوت واخا اجوتي. ها هي لا فورم ديالنا، نكبروها هذا شويه، نغوتو التول بار نفيكسيوها، نقولو ليه اول كونترولر، ندوز كلشي. حنا شنقلبو غنديرو فيها دونك دو لابيل وجوج تكست بوكس و دو بوطون. دونك ها لي دو بوطون لابيل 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 لابيل، ها لابيل نحتاج دو لابيل ونحتاج لي تكست بوكس، تكست بوكس واحد جوج. دونك ها الاول ها الدوزيام، ها اللابيل ها البوطون الاولى دير غير لابيل واحد، دوزيام لابيل بقات ليا بوطون اخرى هاهي واخا. دونك هنا هذا غندير ليه لوغين ام بي مود باس، هنا غندير كونيكت، وهنا غندير انولي واخا. دونك اش قلنا غيدخل السيد يجي غيدخل لوغين ومود باس وغيبريك على البوطون اللي سميتها كونيكسيون. الا كان لوغين ومود باس صحاح غيمشي فيريفي لا كاز الاخرى اللي هي ديال واش ادمين وماشي ادمين. الا كان لوغين مود باس خاطئين هاي افيشي ليا ميساج كوم كوا لوغين ولا مود باس راه خاطئين ويخوي لي هادو باش نعاود نخدم واخا. مزيان. دونك اول حاجه خصني ندير هي كما قلنا ندخلو امبورتي لي باكيج ديالي. دونك ندير يوزين يوزين سيستم بوان داتا بوان اكسس، حيت الباز دوني اكسس عندي هي اولي دو بي بوان فيرغول واخا. نجيو هنا ونغوتو على لي فاريابل ديالي اللي غنحتاج اللي هما اس كيو ال كوني اولي دو بي كوموند اولي دو كونيكسيون اولي دو بي داتا رايدر.
بيبليك باش يكونوا معروفين في لا فورم ديالي كاملة. بيبليك ويلو دي بي كونيكسيون سي ان بيبليك ويلو دي بي كوموند سي ام تي بيبليك ويلو دي بي داتا رايدر دي ار بوان فيرغول. واخا مزيان. دونك دابا اللي بقى ليا شنو هو ندير لاشين دو كونيكسيون. بمعنى خصني انيسياليزي لا كونيكسيون ديالي. دونك سي ان ايكال نيو ويلو دي بي كونيكسيون اييه فتحو اللامة من القوس نديرو هاد ليبات ونجيو لهنا باش منكتبوش سميتو كونيكت تو داتابيز. باز دوني ديالي انا بانها اكسس ياك صافي نختار السمية ديال لاباز دوني ولا لومبلاسمون فين كاينة. واخا فين قلنا كاينة هذا انا دوسيي. واخا نعاودو من الواحد ماشي سير انا بان هذا هو الشومان. واخا عندي في اس هذا دو هنا بي ديبوغ هي هادي اوكي صافي ما عنديش لا لوغين لا مود باس دونك تحيدو. صافي تيبقى ليا غنجي لهنا وناخد هاد لاشين دو كونيكسيون كونترول سي واخا دونك كونترول في. دونك بما ان كما قلنا لا باز دوني ديالي حطيتها في البين اللي عندي في البروجي ديال البروجي ما نحتاجش نعطيها الشومان كما كنا قلنا ديك المره. دونك اوتوماتيكمون تنعطيه غير السميه. واخا صافي الشي يبقى بان غنقول ليه بان غيدوز عن طريق سي ان صافي هي هادي عندي حتى حاجه غير البوان فيرغول. اوكي دونك انا انيسياليزيت لاشين كونيكسيون ديالي. دابا اش تيبقى ليا نرجع لهنا ونشوف شنو بغيت اون فوا يدخل لوغين مود باس نبرك على البوطون عادي فيريفي. دونك ندوبل كليك على البوطون ونفتح الكونيكسيون سي ان اون اوبن بوان فيرغول ياك. خصني دابا نعمر الكوموند ديالي. دونك هي ويلو دي بي اس ام تي ايكال نيو ويلو دي بي كوموند هي هاديك علامة ليكول. واخا مزيان. دونك دابا تيخصني انا نعرف لا باز دوني ديالي شنو سميتها. لا باز دوني ديالي انا سميتها utilisateur. دونك كنقولوا ليه select étoile from utilisateur ياك. الكوموند ديالي غتمشي عن طريق هاد لاشين دو كونيكسيون اللي كنت كرييت اللي هي سي ان. بما ان عندي الروكيت ديال سيليكسيون دونك كنحتاج لداتا رايدر بما غير ريكوبيري لي دوني. دونك دي ار ايكال سي ام دي بوان اكزيكوت هيدا هاكاك. واخا دونك دابا خصني نباركوري لي دوني ديالي ولكن ما ننساش الا بغيت الميساج دونك خصني نصايب واحد درابو واحد الفاريابل بحال الدرابو. يعني الوقت اللي يكون لوغين مود باس كوريكت يعطيه واحد الوقت اللي ما يكونش كوريكت يعطيه زيرو. دونك غنديكلاري واحد الفاريابل انت سي ونينيسياليزيه زيرو ديبار. واخا انيسياليزيه زيرو غنقول الوقت اللي غيكون لوغين مود باس صحاح رد هذاك سي واحد صايب بكل بساطه. دونك اول حاجه غنديرو قلنا غنباركوريو الباز دوني ديالنا. دونك وايل دائر بوان ريد هي واخا اش غنديرو بوان ريد. دونك اول حاجه غنفيريفي واش لوغين مود باس صحاح. دونك هي اف شنو هو اللوغين بعدا عندي
هو اللوغين هو البوزيسيون الاولى، دونك هي اللي كاين في الدي ار زيرو، دي ار زيرو بوان تو سترينغ. هاك ياك. اش غيكون هذا الا كان دوبل ايغال هذا، مشينا دوبل ايغال لاياش التكست بوكس ان بوان تكست، تكست بوكس ان بوان تكست. اييه دونك نسدو اللامة ونديرو اند، نفتحو اللامة القوس، نفس القضية هنا هنا الدائر كونترول في، دونك هنا غتولي الدائر ان بوان تو سترينغ، وهنا تكست بوكس دو، دونك هنا بشحال من قوس يتسدو دو. واخا دونك نفتحو اللامة ديالنا ونجيو. دونك هنا شعني تنقولي الا كان لوغين، حيت الدائر زيرو، حيت لاطابل ديالي اللي ريكوبيرا هاد الكوموند هادي، هاد الريكيت غتورتوني ثلاثة د الحوايج، غتورتوني اللوغين والمود باس و ادمين، واشنو ولا وي ولا نو. واخا دونك اللوغين غيكون في البوزيسيون الاولى في الدائر اللي هي الزيرو، يعني غيكون في الدائر زيرو، المود باس غيكون في الدائر واحد، وهذيك واش ادمين ولا ماشي ادمين غيكون في الدائر جوج. واخا دونك انا شنقول الا كان اللوغين، هذاك اللوغين اللي كتبت كاين والمود باس صحيح، يعني بجوجهم صحيح، هادو واش غيدير، شنو خاصو يدير؟ خاصها تبدا المرحله الثانيه، يعني غنشوف هذاك اللوغين مود باس، يعني نشوف الكاز الثالثه واش فيها نو ادمين ولا واش فيها نو ولا وي، يعني نو راه هي نو ادمين، وي هي ادمين. واخا دونك اييه دونك اش غنديرو الا كان ادمين، يعني غنفيريفيو بعدا نقولو اف ياك شحال قوس، حيت تقريبا نفس الحاجه غتعاود، كونترول في، غا هنايا ما غنديروش هادي، غنديرو نو، يا اما تكون نو وهنا غتكون دائر دو. هاكاك شحال من قوس تما هو هذاك صافي. دونك الا كان نفتحو اللامة، واخا بمعنى الا كان نو، واخا دونك نديكلاري واحد الفاريابل اخر غنحتاجو دابا نعرفو علاش هذاك الفاريابل اش غندير، غنحتاجو غير باش نقول ليه واش في الاخر هذاك السيد اللي هذاك اللي برك، واش هذاك السيد اللي دخل واش ادمين ولا ماشي ادمين. غنسمي واحد الفاريابل ندير ليه بوبليك ونعطيه التيب ديالو انت، وندير الا كان ادمين نعطيه واحد ولا ماشي ادمين نعطيه زيرو، دونك كنسميها عادي باش نبقاو عارفين عليها، ولا ادمين كاع. واخا بوين في مزيان. دونك شنو جينا هنا غنقول ليه مين يكون نو ادمين، دونك ادمين الفاريابل اللي هو ادمين غيكون ياخذ القيمه اللي هي زيرو بوين فيرغول. واخا دونك الس ديال هادي، الس ديالها اش غتكون، هاد الفاريابل اللي هو ادمين غياخذ القيمه اللي هي واحد. واخا مزيان. دونك حنا هادو هما الحالات اللي كاينين، الا كانوا اللوغين ومود باس صحاح بقات لنا يا اما ادمين يا اما ماشي ادمين. قلنا الا كان ادمين يعطي لهاد الفاريابل زيرو، الا كان ادمين يعطيه واحد. واخا دابا غيتبقى لنا العكس ديال هاد اف هادي، يعني الس ديالها شنو هي الس ديالها، بمعنى المود باس ما نتريتوهاش كاع مشينا. واخا مزيان. دونك لحد الان مزيان. دونك قلنا الا لقاه كاين، فين هي اللامه، فين هي السده ديال ديك الاف، قلنا الا كانوا صحاح غيدير هادي، وفي نفس الوقت غيجي للسي وغيعطيها واحد. واخا دونك صافي. من نخرجو من من هذا ديالنا، فين هي البوكل هذه ديال الاف، هذه الوايل، ها هي. من نخرجو من الوايل ديالنا عاد نشوفو واش ديك السي واش تساوي زيرو ولا تساوي واحد، باش نعرفو واش نافيشيو الميساج ولا ما افيشيوش. دونك كنقولو ليه الا كان وقتاش يافيشي لي ميساج ليرور، الا كانت ديك السي تساوي زيرو، حيت الا كانت تساوي واحد راه لقاه، ما كاين حتى مشكل. اذا كانت تساوي زيرو، الا كانت تساوي زيرو اش خاصو يدير،
هي افيشي لنا ميساج كوم كوا بان اللوغين ولا مود باس انكوريكت. واخا باش فين يكتب داك السطر شوفوا واش عندنا هنايا مكتوب فشي بلاصة واش مكتوب فشي بلاصة. ها هي مساج بوكس بوين شاو كنترول سي واخا ها هي هنا كنترول في هاكاك واخا صافي افيشي ليا هاد الميساج ياك. و ميم طون اش غيدير صافي يخوي ليا تكست بوكس 1 ويخوي تكست بوكس 2 باش يخليني نكتب. دونك يدير تكست بوكس 1 بوين تكست ايكال خوا و تكست بوكس 2 بوين تكست حتى هي نفس القضية كنترول سي في 2. دونك لحد الان هادشي كنترول اس ونفيرو نشوف واش هادشي كاين شي ايرور ولا ما كاينش شي ايرور. دونك هاد الفورم جا اوت دونك خصني نجي بعدا البروغرام ونعطيها نقول ليه ديماري ليا سيدي بهاد اوت. اوكي صافي نقول ليه ستارت نشوفو واش كاين دي زيرو بعدا ونكملو الخدمه ديالنا لان لحد الان باقي ما قلتش ما عطيتوش الوضح حدي بغيت نفيريفي واش اللوغين صحيح ولا خطا واخا. ميم طون خصنا ندخلو ديك باز دوني حيت مبقيتش عاقل بعدا حتى شنو هما اللوغين ومود باس اللي خصهم يكون. واخا نرجعو لا باز دوني ديالنا باش نشوفوها كاملين نفتحوها كاع نشوفوها كاملين. اوكي اوكي نبين ديبوغ واخا خليها بما تفتح نجيو نتيستيو هنا على شي لوغين ومود باس سير ماشي صحيح. مثلا هذا وهذا شنو خصو يعطيني خصو يعطيني ميساج ديرور. دونك كاين ها هو لوغين ومود باس انكوريكت ندير ليه اوكي اخوي هادو باش يخليني ندخل. دونك باش نجي نعرف انا شنو هو اتيليزاتور ها هي دونك عندي رضا راه نو ادمين واخا. دونك غنجي ندير رضا ما غيديني حتى بلاصه ولكن ما غيعطينيش ايرور. رضا كونيكسيون باقي اداني كاين شي ايرور. دونك شوفوا هاد الايرور من جايه شنو قالك ما ديناش كونيكسيون اش ديناش لا كونيكسيون. درنا سي ان بوين اوبن وما درناش في الاخر من سالينا ما درناش سي ان بوين كلوز. دونك هادي هنا سي ان بوين كلوز اوكي بوين فيرغول واخا مزيان. دونك دابا شنو خاصنا نديرو المطلوب منا شنو هو بان من يبرك على يكون عنده لوغين ولا مود باس صحاح خصو يلون ليا ديك لا فورم اللي سميتها اسيسي بواحد الكولور متفقين. دونك كي غيدير اول حاجه خصنا ندوزو ليه ديك البارامتر باش كي غيدير يعرف بان الفورم الجايه في ديك لا فورم اللي غيمشي ليها يعرف بان هذاك السيد واش دخل ادمين ولا ماشي ادمين باش يعرف شنو غيلون. بمعنى خاصني ندوز ليها بارامتر ندوز ليها البارامتر ندوز ليها المعلومه بان هذا السيد واش ادمين ولا ماشي ادمين. دونك باش ندوز ليها بارامتر خاصها تدوز عن طريق كونستركتور. دونك نديرو كونترول في ياك وغندوز ليها بارامتر اللي التيب ديالو انت حيت نصيفط ليها هذاك الانت ادمين اللي سمينا. دونك انت نسميه ا ياك هي انت ا واخا. دونك كنباسي ليها هذاك لادمين ديالي مزيان واخا. دونك ماشي انا حيت لما غنباسي البارامتر ماشي لهاد لا فورم اللي انا فيها ماشي الاوت بغيت نباسي البارامتر لديك لا ديك لا فورم اللي غنمشي ليها. دونك هي هاد اسيسي. دونك هنا اش خاصني ندير خاصني نديكلاري حتى واحد الفاريابل بوبليك اللي غنخدم به بوبليك ياك نسميوه ادمين نيت باش ما ندوخوش ادمين ياك انت ادمين واخا بوين فيرغول مزيان. دونك حيت انا باش ندوز من فورم لفورم ملي تنكون في ديك لا فورم ديالي الاولى وبغيت ندوز لا فورم سميتها اسيسي تنغوت عليها تنقول ليه عافاك لا ما ديني لهاد لا فورم
واخا. دونك انا الا بغيت نمشي لهاد لافور بالبارامتر خصني نعاود نصايب نفس هذا خو هاد الكونستركتور ولكن يكون بارامتري، يعني غنعطيو واحد البارامتر اللي سميتو int a. وهنا اش غنديرو؟ غنديرو ديك ادمين ايكال هاديك لا بوين فيرغول مالو مع هاد ادمين هادي صافي واخا مزيان. دونك هادي هي البارتي الاولى. دابا غنرجعو لوثنتيفيكاسيون ديالنا. دونك وقتاش غيمشي لديك لا فورم اصلا اللي سميتها اسيسي؟ غيمشي ليها من يكون لوغين ومود باس صحيح بغض النظر على واش ادمين ولا ماشي ادمين واخا. دونك هنا اون فوا افيكتا لهادو خصني نقول ليه هو دابا سير ليا لديك لا فورم. دونك شنو سميت لا فورم؟ سميتها اسيسي. دونك كنديرو اسيسي نسميوها ا ايكال نيو اسيسي وحيت بارامتري غنغوتو عليها بلي بارامتر شنو هو ادمين، يعني هو البارامتر الفاريبل اللي غنصيفطوه بوين فيرغول. وهنا غنقولو ليه ا بوين شو. اوكي مزيان صافي. دونك هنا دابا غندوز البارامتر. دابا اش بقى ليا؟ من نرجع دابا للاسيسي ديالي، هادي هي اسيسي ديالي واخا. دونك ها هي استقبلت البارامتر ولا عندها هاد لادمين واخا. نرجعو للديزاين ولا عندها هاد لادمين. دونك وقتاش غتلون هادو؟ في اللود ياك. دونك خاصني نجي لللود ماشي هادي. فين هو اللود؟ هادشي راه غيكون ديجا خاصني نجي للود ديالها. دونك نجيو نقلبو اللود. فين هو اللود؟ البوطون البانيل البوطون اساسا ما كاينش اللود. دونك خصني نرجع نقلبو على اللود. فوالا ها اللود ديالها حيت في الشارجمون خاصها يتبدل لي كولور واخا. دونك شنو خاصنا نديرو؟ خاصنا نبدلو الكولور ديال البانيل ا وبانيل دو. دونك شناهي بانيل ا هو نقولو ليه اف بعدا نعرفو واش ادمين ولا ماشي ادمين. يعني اف اذا كانت اد مين ايكال زيرو يعني ماشي ادمين ياك. اش خاصو يدير؟ الا ما كانش زيرو خاصو يلون لنا سبليت كونتنر سبليت ندخل سبليت كونتنر واحد بوان بانيل ان بوان باك كولور دياليك ياك ايكال كولور بوان ونختارو اللون اللي بغينا. عرفتش انا الالوان اللي غنختارو ما عرفتش. هادشي الا كانوا ادمين. هاد البانيل الاول ما عرفتش نديرو ليه الزرق هنا ياك. ونفس القضيه غندير سبليت كونتنر ولكن هاد المره بانيل دو كونترول سي كونترول في بانيل دو باك كولور. شنو نعطيوه هنايا ما عرفتش انا شنو شي لون بوان براون. شوف غيطلع هادشي صافي ونتيستيو دابا. اخرى خلاص الا كان ادمين خليتها بدوك لو كولور اللي كنا دايرين في الاول الصفر والكحل وما جاكش واخا. ندوزو نبداو بريضه اللي قلنا نو ادمين. رضا راه نو ادمين هاو شا هادو هما لي كولور اللي عطيتو. قلت ليه الا كان نو ادمين قلت ليه الا كان نو ادمين غتعطي البانيل واحد هاي غتعطي البلو الزرق ولا كان نو ادمين غتعطي هاد البراون هاد الكولور واخا مزيان. دونك نسدو دابا هادي ونشوفو الا كان ادمين شنو هو الادمين عندي. الا كان ادمين هو هذا عبديله ندير كونترول سي نجيو نكتبوها هنا كونترول في نديرو اوكي. هاهو شارة نفس الفورم وتبدلو الكولور على حساب واش ادمين ولا ماشي ادمين واخا. كان لوغين ومود باس خاطئين كونيكسيون هاو لوغين ومود باس انكوريكت واخا. دونك بكل بساطة هي هادي هي لا فورم ديال لوثنتيفيكاسيون
وشنا كيفاش نديرو الباساج لي بارامتر. دونك فيما نبغي ندير باساج بارامتر تندوز عن طريق الكونستركتور، ممكن ندير بارامتر واحد ولا جوج ولا ثلاثة، ممكن نكريي بزاف ديال كونستركتور بشحال ما بغيت، كونستركتور فيه بارامتر واحد فيه جوج واحد فيه ثلاثة وانا خدام واخا. اسمحوا لي. دونك هذه هي الخدمه، وكا تنديرو الباساج لي بارامتر وكا باش نافيغو من فورم لفورم، وكا باش نعرفو بان شكون اللي بقى داخل، نعرفو شنو افيشي وشنو ما افيشيوش. مزيان. دونك هذه هي النهاية ديال هذا الفيديو هذا. حاولوا تعاودوا تابليكيو هذا الشيء وخدموا، خذوا شي اكزامبل وخدموا عليه، وحاولوا ديروا الباساج ديال لي بارامتر. ولا كان شي سؤال في لي كومونتير.